أنا بالاستوديو بدي طل عبر الزوم مع الممثل الصديق بديع أبو شقرة، يلي عودنا على نبض مختلف، على نبض بيشبهنا بكل أداء بيعمله، أداء تمثيلي أو أداء حقيقي على الأرض. نحن بنشوفه قد ايه بيشبهنا بكل كلمة بيقولها، بيختارها بالطريقة الصح. وبعرف اليوم قد ايه عم توجعه بيروت، قد ايه كتب وقد ايه حكي وقد ايه رفع صوته. واليوم من صباح اليوم بدي اقول لك صباح الخير بديع ابو شقرة. صباح النور، صباح النور ماجي، صباح النور لكل اهل لبنان اللي مش عم يعرفوا عشو بدهم يفيقوا ثاني يوم. نعم. وللنيو تي في اللي عم بتتابع كل الوقت. نعم. جديد. شكرا بديع ابو شقرة. اول شيء شكرا لناس بيشبهوك هالقد بيأثروا فعلا بمجتمعنا، بناسهم، بالناس اللي بيحبون، على هالحقيقة الحلوة اللي بتحكي فيها دايما. ولا مرة بنحس انك عم بتصف كلام، ولا مرة حسينا انه بتقول شيء منك مؤمن فيه وما بتعمله. منسمعك ومنشوفك بنفس الوقت. قد ايه اليوم عم توجعك بيروت وشو عم بتقلها لبيروت؟ مزبوط مثل ما قلتي، لانه نحن تعودنا على طول نقول الكلام اللي بفيدنا، اللي في إلنا مصلحة منه، بس ما تعودنا بالبلد نقول الكلام الحقيقي لو على قص رقبتنا. مشان هيك البلد بيتدهور، البلد بيصير راكب على كليشيات أو على مصالح، وخاصة إذا كانت مصالح سياسية. المصالح السياسية تقتل يا جماعة. التجربة صارنا من أيام المتصرفية لليوم. يعني لازم نكون بقى تعلمنا أنه هذه المصالح السياسية بشكل الحالي تقتل. الإنسان بيتطور، بيقدم، الإنسان بيتغير، الإنسان كائن متحول مش كائن ثابت. الإنسان بينوجع يعني وبيغضب. مظبوط. والغضب حاليا عم بيولد حالة. ببداية الثورة كانوا الناس يقولوا لنا لا روقوا، لازم التفاوض، لازم التحاور. بس بعتقد هلأ اكتشفوا انه التحاور مع هيك طبقة والتحاور مع هيك تركيبة سياسية اجتماعية ما بتفيد. هودي بيقتلوا بكل دم بارد. صمتهم بيقتل بديع، صمتهم. يعني عم تقدر تستوعب انه ما عنا ولا ردة فعل لليوم. ناس عم تتفرج على الشاشات، يمكن ما بعرف شو عم بيعملوا، ماني عارفة كيف عم بيقضوا وقتهم. فيك تتخيل؟ عندك سيناريو براسك؟ لك يا عمي نحن وانت بتعرفي اكثر شيء، لانه اشتغلتي مع المسنين واشتغلتي بمساعدة الناس. اذا شي يوم تأخرتي لسبب مش بايدك على توصيل ربطة خبز ما بتنامي كل الليل. طيب هودي شايفين مدينة كاملة انفجرت بأبنائها، بأحلامها، بمستقبلها، وعم بيناموا. هودي بحاجة لعلاج نفسي. هودي مرضى، هودي جماعة مرضى. من شان أنا ما اتهم إجرام، معي حق، يعني لازم نتهم بالإجرام، ولكن مشان نفكر فيها بشكل منطقي أكبر. هودي مرضى بدهم علاج، لازم يزيحوا على جنب يتعالجوا، لازم يستلموا البلد. هودي الناس اللي اشتغلوا بالشارع كل هودي الفترة، هودي الناس اللي ركبوا تركيبة دولة بظرف 10 أيام، هودي الناس اللي ساعدوا. هودي فيهم يعملوا تحقيقات، هودي فيهم يعملوا خطة اقتصادية، هودي فيهم يعملوا انتخابات. هودي الدولة المكنس اللي بإيدهم هي مطرقة مجلس النواب. هودي الدولة يعني بدون ما نحكي، ما البرهان واضح قدامنا. نعم. البرهان واضح قدامنا. بديع عم نجرب نلاقي لهم مبرر، عم نجرب نقول عنهم ناس مرضى مثل الناس المرضى اللي بيفلتوا من العقاب. يعني وقتها أي محامي قدير وشاطر بده يخلي هالمجرم يفلت من العقاب بيقول عنه مجنون، بيقول عنه مريض نفسي. نحن عم نحاول نلاقي لدولتنا مبرر نقول عنا الناس حكام مجانين مرضى، تنتعلم. ما بعرف إذا رح نقدر نسامحهم، إذا حنقدر ما نقاضيهم ما نحاسبهم.
يعني عن جد شيء بيوجع. ما بعرف الناس قديش رح تضلها قادرة تلاقي مبرر. انت بديع على الأرض وبعرف انه بالنهار بتكون عم تمد ايدك بالمكنسة وبالليل بساحات الثورة. برأيك شو لازم يكون؟ شو لازم يصير؟ شو لازم يعملوا الثوار على الأرض غير اللي عم يعملوه لتسمع هالطبقة؟ شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نقول؟ الضغط، الضغط ثم الضغط من أجل المحاسبة. وأنا عم بحكي هلأ على صعيد شخصي، لا بقى فرقاني معي وزارة، ولا بقى فرقاني معي أسامي وزراء، ولا بقى فرقاني معي أصلا كيف تقوم الدولة. المحاسبة هلأ المحاسبة. وإذا هن مرضى نحن مجانين، وليس للمجنون أجرا. شو ما عمل شو ما عمل هيدا المواطن المجنون هلأ حلال، هلأ محلل شو ما عمل. ولكن شغلة أساسية، نحن عارفين المستقبل كيف بده يكون. معلش خلينا نحكي شوية عواطف. هذه المقومات الموجودة بالبلد هلأ واللي بينت واضحة بكل شيء، بالشغل على الأرض، بالتحضيرات، كل الناس ضدهم، يعني كل القطاعات ضدهم. أنا اليوم أحرض تحريض مباشر لكل الموظفين، لكل القضاة، لكل الموظفين بالدولة إنه يتفلتوا ولا يعترفوا بهذه الدولة بتركيبتها الحالية. لكل الجيش وضباط الجيش أن لا يأخذوا قرارات من هذه الدولة. لكل قوى الأمن أن لا يأخذوا قرارات من هذه الدولة. لكل الموظفين في الدوائر الرسمية، مين ما عنده وراء يفضحه، ما بقى في شيء نخسره. مين ما عنده خبرية يخبرها ويفضحها، ما في شيء نخسره. في ناس راح ينطالوا، شو ما عندكم فضايح افتحوا، شو ما عندكم اوراق وملفات مخبايه كبوها برا مثل ما طارت الاوراق للانفجار ببيروت وشافوها كل الناس. هيدا تحريض مباشر على عدم ال يعني الانصياع. ما فيكم تكونوا بعد الانصياع لهذه الدكتاتوريه القاتله. صح. بطلت مواجهه سياسيه، هيدي صارت مواجهه انسانيه. الناس ماتوا، صار جرم واضح. وبعدين هود الناس اللي عندهم هالسلطه وهالنفوذ ما راح يجوا يتخلوا عنه ويقولوا يا جماعه نحن هلا صرنا ملاكه، تفضلوا خذوا المصاري، الاموال المنهوبه، خذوا هالسلطه، خذوا كل شيء، انتم اشتغلتوا منيح، مبروك عليكم. هي ما بيعملوها. الحريه تؤخذ بالقوه ولا تعطى. صح. الضغط والضغط ثم الضغط. حلو كتير. بكل شيء، بكل الطرق المتاحه. ومثل ما قلت كل عمل هلا حلال، كل ضغط على هذه السلطة حلال ومباح وحقيقي وصادق. من الآخر حلو كتير بديع أبو شقرة اللي قلته، وحبيت كلمة أحرض بكل مسؤولية عم بتقولها، ونحن بنتحمل معك هيدي المسؤولية، لأنه عن جد غير هذا الغضب يترجم على الأرض بالطريقة اللي عم بتقولها ما بقى عنا شي نخسره. البواب ببيروت بعدها مليانة دم، الأرض بعدها دم، بعد الطرقات يعني مليانة ذكريات، صريخ ناس ما عم يفضى من الصدى، من الجرح يلي يمكن هلأ بعدها بيروت معجوقة بالناس اللي عم بتقول حاملة مكنسة ومجرود. بعد جمعتين ثلاثة بعد وقت حتيجي الشتاء، الناس الموجودة حد بعضها رح ترجع على الساحات، يمكن على ساحات الثورة. مين بيوقف حد هالناس اللي فقدوا بي وخي وابن وبلا حيطان وقاعدين بلا بواب؟ شو بده يصير فينا إذا ما عملنا هالخطوات يلي مطلوبة اليوم من الناس الموجودة على الشارع، ويلي وصفتها بكلمة بسيطة بديع أبو شقرة: أحرض على الضغط والضغط والضغط. شغلة كتير مهمة اليوم. في شغلة أساسية كمان. في ناس اليوم مجروحين بسبب الانفجار، في ناس اليوم مجروحين بسبب غلا الدولار، في ناس اليوم مجروحين بسبب تركوا شغلهم، في ناس اليوم مجروحين لأنه بدهم يهاجروا. بس كمان في ناس كتير مجروحين
موظفين بالدولة وبالمؤسسات العسكرية مجروحين كتير لأنه مش مسترجين يحكوا، وفي بجعبتهم اخبار بتهز قصور ورؤساء، خايفانين يحكوا، هاو مجروحين. انا بحس معه، بس هلا وقتها تفضحوا، هلا وقتها تقولوا كل شيء من اصغر موظف لاكبر موظف، ما تخلوا الجرح بقلبكم وبيوجع اكثر، فضحوا ووقفوا مع الناس. هلا الناس معكم، ما حدا بيسترجي ياخذوا على الحبس هلا، لانه تاني يوم بيكون في مظاهره قدام المحكمه بتهزهم وبيطلعوه مثل البسينات. طبعا انا احرض ماجي، انا مش معقول قديش بعرف انا قديش انت كل هيدي الفتره، وبعرف الناس اللي بيشتغلوا بصمت. انا انبسطت كثير انه كنت معك بهذا البرنامج، انبسطت كثير بتغطيتك المباشره، وبشد عيدك وبقول لك ما توقفي، نحن وراكي ونحن معك باي شيء بتعوزي، باي شيء بتعوزيه. بديع أبو شقرة، منفتخر فيك، منحبك كتير. هيدا نموذج المواطن الحقيقي الصادق المدني يلي بس بيصرخ لبيروت أو للبنان. نحن كمان ايدنا بايدك والشاشات كلها بالجديد لإلك، لانه بنعرف قد ايه صوتك بيودي، وبنعرف قد ايه هو صادق، وقد ايه ما بيكون بس حكي، هو فعل على الارض. شكرا لهالاطلاله بديع ابو شقره، نفتخر فيك، والى اللقاء في لبنان الجديد الحلو اللي نحن بنتمناه، ويلي ما رح بيصير وما رح نوصل له الا بالضغط والتحريض على هذا الضغط. شكرا.